السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو هذا جبنا لكم هذا ال pack اللي دار ضجة في المغرب ديال ليفاسكين، اللي تيكون فيه écran solaire واقي شمسي تيليق لجميع انواع البشرة، كذلك تيكون فيه gel nettoyant لجميع انواع البشرة، وكذلك crème de nuit اللي هي anti-taches اللي تيكون فيها acide kojique، acide hyaluronique، كذلك تيكون فيها niacinamide، ال alpha arbutine. بالنسبة لهذه هاد الكريم الليلية ديال ديفاسكين كتنقي التصبغات، les taches، الكلف بعد الولاده، داك النمش، فهي كتليق جميع انواع البشره. les produits يعني ديفاسكين اللي يكونوا فيه ثلاثة ديال هاد la gamme اللي مزيان، تيكونوا فيه ثلاثة ديال les produits بالثمن اللي هو raisonnable جدا، مناسب. اللي الثمن ديالو على حسب 230 يوصلوا حتى ل 250 درهم على حسب. فهاد ال pack هذا ديال ديفاسكين صراحة الى عندك مشاكل ديال les taches، التصبغات، كذلك يعني تنقيهم كيعالجهم، وكذلك بالنسبة لل gel nettoyant كتستعملوه تقريبا deux fois par jour، فهو مزيان صراحة. كذلك واقي شمسي ولا écran solaire ديال ديفاسكين فهي مزيانه، فيها ترطيب مزوين بزاف، وكذلك فيها حماية مزيانه، ال SPF ديالهم يعني 50 فما فوق. هاد la gamme ديال ديفاسكين غادي تلقاوه يعني في جميع les paramédicales، كذلك تكون في la pharmacie. فكما كتشوفوا هاد الجيل ديال ديفاسكين فيه acide hyaluronique، اللي عندك مشاكل ديال التجاعيد، مشاكل ديال السوداء، فهو مزيان. فيه la vitamine C، la vitamine E، sans parabènes، sans savon، فهو كيليق جميع انواع البشره. هاد ديفاسكين هذا صراحة ومزيان ل tout type de peau، فيه 200 ml كما كتشوفوا. كذلك هاد الواقي الشمسي اللي كيليق جميع انواع البشره، فهو غير دهني non gras، فيه l'hydratation اللي كتبقى حتى ل 24 ساعة كما كتشوفوا. فيعني عنده واحد la texture ديالو اللي هو مزيان، دغيا كت absorba مع la peau، ماشي بعض les écrans solaires الا درتيهم كيبقاو يعني بحال مزير وجهك. كذلك هاد l'écran فهي invisible مزيانه، غير هادي بوحدها تقريبا راها دايرة واحد 160 درهم. كذلك هاد ال crème éclaircissante فهو anti-taches، فيه l'acide kojique، ال alpha arbutine، فيها hyaluronic acid، فيها نياسيناميد، كتليق لجميع انواع البشرة، كتنقي البشرة، كتعطيها واحد الرشاقه اللي هي مزيانه. كما كتشوفوا هاد الكريم بوحدو هذا داير 210 درهم، ولكن بال pack كيتقام بديك 230 حتى 250 على حسب. يعني pack زوين، des produits اللي هما كما كتشوف اللي هما médical، اغلبية ديال الناس جربوا هاد ال pack هذا يعني شكروه بزاف، والثمن ديالو يعني raisonnable كما كتشوفوا. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد la gamme هادي ديال ديفاسكين. اللي بغاها يتوجه لاقرب paramédical في المدينة ديالو وياخذها بثمن مناسب جدا. هادشي اللي كاين، اللي عنده اي اضافه يكتبها لي في اسفل ال commentaire باش دائما يوصلكم كل ما هو جديد.